كل مرة العدالة والتنمية، العدالة والتنمية، العدالة والتنمية هما اللي جابوا العطش للمغاربة، العدالة والتنمية هما اللي فسدوا التعليم. هذا السيد اللي كيقول هذا الكلام، واش انت 10 سنين وانت جالس وانت وزير الفلاحة وكتشوف في الليل المغاربة غاديين تعطيش المغاربة وما بان لك والو حتى دابا عاد بان لك؟ كيفاش درتي؟ اذا انت ما تتفهمش اقل شيء اللي او لا دخل في شي مؤامرة كتنتظر الوقت باش تنفذ. هادشي اللي كاين وسيدي. العدالة والتنمية باش هذه القضية هذه نبكسوها مرة واحدة، قلنا ليه ديروا ياك انتم اللي عندكم الاغلبية، ديروا اللجنة ديال تقصي الحقائق في البرلمان ونشوفوا واش العدالة والتنمية هو اللي تسبب في العطش للمغاربة ولا شي شخص اخر. وفي العهد ديالك لم تتحسن الفلاحة المعيشية. وحنا السي اخنوش حنا كيهمنا التصدير وكيهم.